السلام عليكم البنات، ما تنسوش j'aime، partager في la chaîne، دار داركم، قناة قناتكم، سجعت اختكم. واليوم راح ندير لكم الحب والله البسط تاع العرايس، ربي زينها السعدة والدريه الصالحة. تبعوا la vidéo حتى النهاية وتعلموا كل حاجة حتى في الفيديو. ونروح نغرز كيف كيف. عندي 2 متر تعاود راه شريتهم ب10,000 الوحدة، وعندي زوج شبابات تاع الخيط شريتهم ب5,000 الوحدة. عندي لاواط، عندي تمخة، ونغرز على الكادر تاعي عاود الرؤوف تاعي الصير داير، ونرجع لكم. وانا خلصت لها غرزت على الكادر تاعي صاير داير، ونروح نجيب اللوط نتاعي. عندي 2 المتر، وحده نفرشها الفوق وحده نفرشها لتحت الفوق البانج. ولا نسقم لاواط نتاعي، نكسلو bien bien، نكسلو على الكادر نتاعي، وندير القد والقد الكادر زيادة هذاك نروح نحيها. ولا كيفاه نفتو لاواط نتاعي باش نفرش الفوق ونفرش الفوق لتحت. كاين اللي سقساني قال علاه تفرش لاواط لتحت. اختي العزيزة نفرش لاواط لتحت على جل كي نغرز ما تقطعنيش عبد الرؤوف نتاعي، كي تروح القطعة هذيك تحكم في لاواط ما تقطعنيش. ولا كيفاه نفرشو. ونجيب البنج نتاعي ونزيد ثاني نفرش البنج نتاعي على الكادر نتاعي البنج نتاعي، وندير على جهة الحوافر القد والقد الكادر نتاعي باه يجيني الوسط نتاعي، يجيني طويل، يجيني عريض، يجيني مطوع، يجيني هايل. وعندي ثاني المتر واحد اخرى نزيد نفرشها الفوق البنج نتاعي باه يجيني الحاف نتاعي ما يجينيش خشين، ما يجينيش رقيق، يجيني normal برك. ونسقمها كامل. ونروح هذيك النقص تاع الكادر نتاعي وندير عليه فوق الفلواط باه يجيني الوسط نتاعي ما يجيني قصير، يجيني طويل. وندير لاواط قد وقد البانج باه ما يجينيش لجهة لاواط رقيق، يجي كيف كيف. ونجيب الطبخة تاعي هذيك اللي تبري شريته ب150,000 المتر، عندي المتر وسبعين، درت فيه 2 4 مخدات، ودرت فيه 2 لحافات. وهذيك الاخرى هذيك الاخرى ثاني يجي في جهة الحوافر، ونقول الطبخة محفره شريتها ب75,000 المتر، عندي فيه 2 مترات كيف كيف، درت فيهم ثاني 4 المخدات، ودرت 2 لحافات. لا واحد العروسة ربي يزينها سعدها. ونسقم هذيك الطبخة نتاعي، نسقمها مليح مليح باه ما يجينيش اللحاف نتاعي، ما يجينيش لا مكمش لا يجي مطبوع، يجي مكسل. ولا خلص راهي غرزت على الكادر نتاعي صير داير كيف كيف، حتى الطبخة راهي نغرزها باه تجيني مكسله. ودروك نجيب طباشير. والمسطره نتاعي ونبدا بسم الله. Voilà كيفاه ندير. ودرت الديكور نتاعي. Voilà الرشمه نتاعي كيفاه جات سخف، جات تهبل. ونروح نجيب البرا والخيط نتاعي ونبدا نغرس على الخرزه نتاعي ونبدا في جهة الحوافر. وين دخل البرا ثم لا نخرج البرا باه الخيط نتاعي ما يدارنيش، ونزير على الغرزه نتاعي باه يدارني الديكور نتاعي. Voilà وين ندخل البرا ثم لا نخرج البرا ونزيد على الغرس نتاعي. راني نتبع في الديكور نتاعي دروك يظهركم ديكور. ولا خلص الوسط نتاعي خلاص نحيتو كيفاه الديكور نتاعي يجي سخف، يجي يهبل، يجي مطبع، يجي هايل. نروح نحي على الكادر نتاعي ونخيط لجهة الحوافر ثاني كيف كيف. ولا نجيب المقص نتاعي برك ونحي هذاك الخيوط ونحي على الكادر نتاعي ونروح دروك. راهي خلصت غرست على جهة الحوافر، خلصت راهي غرستهم. ونجيب حنا نقولوا ال cordon، ما نعرف نتوما كيفاه، وال cordon هذاك نغرز على جهة الحوافر باه الخياطة هذاك ما تظهرني ما والو. يقول واحد ماشي بالبرا والخيط، يقول واحد بالماشينه. Voilà كيفاه ندير ال cordon تاعي ونغرز ونزير على الغرزه تاعي. ولا خلص على البساط نتاعي، خلاص راه درتو من ال cordon نتاعي، خلاص راه يجي هايل، يجي شباب وصحتين هذا. ما تنساوش في ال j'aime partager في la chaîne داركم قناتكم شجعت اختكم. الى اللقاء.